La suite de la leçon proportionnalité. On va voir maintenant une partie de la leçon, c'est le pourcentage. النسبة المئوية. وكنعتقد قريتوها في الابتدائي ولكن غادي ما فيها باش نعاودوا لها. دابا غادي نشوفوا مين يعطيونا البورسونتاج. مثلا غنعطيكم هذا ليكزومبل. قال لك ان ليفر كوت 89 درهم سون بري اي ريدوي دو 20% كالكولي لو نوفو بري. يعني عطاونا واحد لو ليفر كيتباع ب 89 درهم، ولكن هما خفضوا لقينا مثلا في المكتبه تخفيض ب 20%. اذا شحال غادي نخلص انا هذا لو ليفر هذا؟ شحال غادي يكون الثمن ديالو الا كان التخفيض هو 20%؟ دونك الا كنا عارفين التخفيض هو 20% غادي نشوفوا شحال هي لا ريدكسيون. دونك اون فا كالكولي لا ريدكسيون. بريميرمون كالكولي لا ريدكسيون، يعني شحال نقصوا. دونك حنا هاد كاسكو سافي دير لو ليفر لو بري ديالو اي ريدوي دو 20%. يعني لو كان شنو هي 20%؟ راه 20% هي 20 sur 100. Normalement, c'est une proportion. Il y a 20 sur 100. Qu'est-ce que ça veut dire 20 sur 100? Ça veut dire لو كان لو ليفر يدير 100 درهم غادي نقصوا له 20 درهم. يعني شحال غادي يخلص؟ نخلص 80 درهم. ولكن لو ليفر نو كوت با 100 درهم، il coûte 89 درهم. دونك الا كانت 100 درهم ينقصوا لنا منها 20 درهم، غادي نشوفوا 89 درهم شحال غادي نقصوا منها. هنا تقدروا تستعملوا ديك ديال 89 مثلا 89 درهم غادي نقصوا منها اكس. دونك شنو الا كانت 20 نقصوا من 20 كينقصوها من 100، هاد اكس شحال غادي نقصوا من 89؟ هنا سيت اون بروبورسيون. ها هي. دونك شنو غادي ديروا اكس؟ دونك اكس هاد لا ريدكسيون هي 89 fois 20 sur 100. دونك هذه هي لا ريدكسيون. شفتوا كيفاش رديتها لديك طابلو دو بروبورسيوناليتي؟ ها هي 20. لو كان الليفر يدير هنا تقدر هذا لو كان كحس هكا غادي يولي لكم طابلو دو بروبورسيوناليتي. لو كان لو ليفر يدير 100 درهم ينقصوا لنا 20. مادام كيدير 89 هنا تنقص، هنا لا ريدكسيون، هنا لو بري. دونك ها حنا لقينا اكس شحال غادي تعطينا الا درنا هاد 89 هادي غادي نلقاو تقريبا واحد 17.8. الا استعملوا الكالكولاتريس غتلقاو 17.8 ديالها. دونك لا ريدكسيون سي 17.8. دونك شنو هو لو بري ديال لو ليفر؟ لأن مازال باقي. دونك لو بري دو ليفر الا كان كيدير 89 درهم وينقصوا لنا 17.8، دونك غادي نديرو سي 89 moins 17.8. Donc c'est quoi 89 moins 17.8? C'est 71,2 ديالها. دونك هذا هو الثمن باش غتشري لو ليفر. دونك ملي تمشي للمكتبه وتلقى الثمن ديالو الاصلي كيدير 89 درهم ويقول لك راه كاين تخفيض ريدكسيون دو 20%، عرف بلي غادي تشريه ب 71.2 درهم. هذا هو البري اللي غادي يقول لك من المكتبه خلص. دونك انا درتكم هنا طابل دو بروبورسيوناليتي. نقدر ندير لكم واحد القضيه اخرى ولكن انا كنعتقد ديروا هذه احسن. مثلا نقول لكم 30% مثلا هي لا ريدكسيون ديال واحد الحاجه كدير مثلا 500 درهم. دونك 30% ديال 500 درهم هي البرودوي. ديروا غير البرودوي 30 sur 100 fois 500 غتلقاو لا ريدكسيون ديريكت. ها هي 20% fois هي 20 sur 100 مضروبه في 89. مثلا قال لكم 15% ريدكسيون ديال واحد الحاجه اللي كدير مثلا 700 درهم، ديروا البرودوي بحال كتقول 15% دو 70. دونك هي في ها هي وتلقاو ديريكت لا ريدكسيون. ولكن الا درتو طابلو يكون احسن. دونك هذه هي من يكون عندنا ان بورسونتاج ونبغيو نكالكوليو لا ريدكسيون. من بعد غادي نشوفوا في الفيديو الاخر الا عطاونا التخفيض مثلا حنا نكالكوليو لا ريدكسيون شحال داروا لنا البورسونتاج. يعني سينو كو اون شيرش لو بورسونتاج، ولكن نخليها للفيديو الاخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.